أهلا واضح، أنا بلقيس فتحي. باكل ضوافري تمام. بلقيس الملكة. بوبو، ما بحبش حد يقول لي بوبو. يا بوبو مش عارفة، يعني أشوف مثلا الحيوانات المفترسة وكده وما هربش، يعني ممكن أشوفها خلف القفص. أنا حتى خلف القفص ما بشوفهاش، دي حاجة صعبة برضو إن تبقى عندك قوة تحمل تشوف الحاجات دي. حد قدامي بيكذب عليا وفاكر إن أنا هبلة مش فاهمة. انت على فكره عايزه تطلعيني حد وحش في نهايه المقابله دي؟ لا خالص، انا مش عايزه اكذب، انا بقول لك الحقيقه. يعني شعري، يا ريت عندك الجرأة دي، بس هي عايزه اقص. يوم ما جبت ابني دع صغائر الأمور فكل الأمور صغائر. شكرا، واضح من غير ما تقولي.